ملهمتي. بتقول هي ملهمتي، مع انها من نفسي خطفتني وفي هواها قتلتني وخلتني عبد ذليل. اميل وقت ما تضحك وعليا ترضى، وتقفل بابها وقت ما قلبها يعصى ويتبدل نهارها بليل. مش شايف فيها خطوية، وترجع تقول هي اللي ليا، كأنها طفلة تبان هادية وعادية. صبحت لعبة في ايديها، تزهق فتركنها وعلى غفلة تفتكرها وتسأل فين هي. هو المقتول مش مفروض له دية؟ وديتي ودادك ينتهي وزادك قلبي اللي عصرتي منه زيت قنديلك، خلي ليلك يعود ليكي وطفي في عينيكي نهار شمسي. انا اللي لما اندهك ملاقيش غير ظلال امسي، فهمشي ومش هعود ليكي، لا هكون في حبك ضحية ولا مسيح يسامح ويفديكي. آسف بقولها مش خجلان، أنا غلطان لما حبيتك افتكرتك كما إنسان يصون ويقدر العشرة. أنا ببصم بالعشرة إنك مفيش زيك استحالة، ولا قبلك ولا بعدك قتالة للي يحبك ويرضيكي. أنا حقيقي بحييكي وبهنيكي على قتلك لحبيب ضميره حي، خليتيه يتمنى غده اللي جاي ما تكونيش معاه في ترحاله. طب وماله؟ لنا أول واحد يتظلم جهرا لما يجي عليه الدور، ولا آخر واحد في البعاد مبتور. قلتي شهادتك قدام جميع الناس وانتي عارفة شهادتك زور، وانا راضي ومقتنع بالحكم لانه كان ماليني غرور اني مش هنخدع حتما، واني عارف عن كل شيء بيدور. عرفت اني في هواكي كفيف ومحتاج عشان اشوف للنور، ولاني اتعلمت الدرس وما كانش الدرس ده سهل، بعترف انك حقيقي ملهمتي، ولكن ملهمتي في فن القتل. فوعد مني هكتب قصيدة عنك وعني، ودي هتكون آخر قصيدة ليكي مني. والكل من هيخونوا العهد بعدك، والكل من هيتخدعوا بعدي. هبدأها بالاعتراف بإنك ملهمتي، وهنهيها بإن أنا المقتول وإنك انتي قاتلتي.